كتير تفاجأت انك كنت عم بتصب من الابريق تبع الشاي الازرق وطلع معنا هون بنفسجي. طبعا تعرفون مختبر ولازم كل شيء بقياسه. حاسه حالي بحصه كيمياء. الحمد لله ضبطت وياي. اليوم جولتنا بالحي التراثي بعجمان وحنبلش بسوق الحصن، خليكم معنا. الحي التراثي بعجمان مقسم ل4 أقسام: سوق الحصن وساحة العلم ومنطقة المطاعم ومتحف عجمان الوطني. سوق الحصن بيحتوي على 37 محل تجاري، والحلو هون بالمنطقة انه محافظين على التراث الاماراتي، تمشاية كتير حلوة وممتعة، وحتى المرجوحة تراثية. وهلأ نحن معنا الأستاذ عبد الرحمن والأستاذ عبد العزيز. ممكن بس شوي تحكي لنا عن المكان هون وعن مشروعك الخاص؟ هذا المكان اسمه الحي التراثي، افتتحوه بلدية عمان برئاسة الشيخ راشد بن حميد النعيمي. فكرة المكان تقوم على ديزاين أو شكل مدينة عمان أيام أول. في الأول كيف كانت السكيك والبيوت والمحلات والدكاكين. فأول فكرة سووها هم سموا السكيك اللي هنا في المنطقة بأسامي شعراء عمان الكبار، منهم الشاعر الكبير خلف حمد الشامسي وشاعر راشد العصري وغيرهم الله يرحمهم ويغفر لهم جميعا. في محلات مختلفة من محلات تحف ومحلات تراثية وغيرها. وفي مشروعي الخاص اللي الحمد لله أحمد الله أن حصلت فرصة أني أفتتح محلي اللي هو مختبر الشاي. مختبر الشاي، كيف بلشت بهالفكرة وبدايات المشروع؟ والله الفكرة أول شيء كانت عبارة عن حب للشاي. أنا من صغري أحب الشاي ودائما أشرب شاي، فبدأ المشروع في البداية كنت أسوي شاي حق ربعي وحبوا الشاي، قالوا لي ليش ما تبدأ بمشروع. فكان بداية مشروعي كنت أسوي البوكس بعدة الشاي كاملة وبالشاهي والطريقة الأمثل لإعداد الشاي بكامل القياسات. يعني الواحد بس يشوف الوصفة ويسوي الشاي بالطريقة اللي أنا أسويها. ونتمنى أن المحل ينال على إعجاب الجميع، وأن الكل يشرفني ويشرب الشاي اللي على أصوله، اللي الناس ما تعرفه. أغلب الناس تفكر أن الكوفي هو الأساس، لكني أنا وجهة نظري الشاي هو الأعرف والأقدم وهو الأساس. سمعنا أنه عندك أنواع مختلفة من الشاي، والشاي ملون ألوان مختلفة. كل شيء إن شاء الله بتشوفونه داخل في المحل. أنا هون شايفة عندك شاي أزرق، ففيك تخبرنا شو هو هذا الشاي؟ أول شيء الشاي الأزرق هنا مو مدروج عندنا في دول الخليج، منتشرة أغلب شيء في دول تايلاند وجنوب شرق آسيا عموما. فنحن حبينا نستورده، وبما أن فيه بعد مثل ما يقولون فيه فوائد عديدة للشاي، منها مفيد للمعدة، ويقولون عاد يطول العمر. عاد ما أدري عن صحة المعلومة يعني، لكن في عدة فوائد للشاي. فحبينا ان اهتميت اني ادخل الشاي في المحل عشان الناس بعد تجرب شاي مختلف عن الشاي الاحمر والشاي الاخضر اللي كنا نحن نعرفه. طبعا وهو هيك لونه طبيعي ولا؟ هي طبيعي جدا 100%. ورد شاي طبيعي 100%، ما في اي صبغه لون ولا شيء. طبعا شوفي، فكره الشاي الاصليه لازم تسوى على مده طويله على راحه بال، ما ينفع تسوى بسرعه. فنحن الحين حضرنا الشاي بنتريه لين الطعم يوصل يتخمر. نعم، على قولتهم يتخمر على اصوله. عقب ان شاء الله تطعمون الشاي. انا هلا كثير تفاجأت انك كنت عم بتصب من الابريق تبع الشاي الازرق وطلع معنا هون بنفسجي، فشو السحر اللي عملته؟ هو طبعا هاي خلطه خاصه يعني، لكن نحن مهتمين ما مو صبغ، شيء طبيعي مثل ما انت شفتي، شيء طبيعي نحن نحطه في الشاي، بس سبحان الله يسوي تفاعل. الشاي الازرق يعطينا هاللون، والحين ان شاء الله في لون ثالث بتشوفينه. واو سحر. انا هلا كثير متحمسه جرب اللون البنفسجي لانه لوني المفضل. لندوق. هلا هي مختلفه عن طعمه الشاي المعتادين نحن عليها، في شويه طعمه حموضه تحسه بيرخي الاعصاب. وهلا لندوق الشاي الازرق. هي طعمة مو طعمة شاي، بتحسوها قريبة شوي على طعمة الزهورات، طعمة غريبة وجديدة وطيبة. واو
طبعا وبعد ما خلصنا من الشاي الازرق والشاي البنفسجي طلع معنا شاي ثالث من اللون الاخضر اللي قبل ما تحط النعناع انا فكرت انه لا، اغلب الناس يتحسبون انه هو من النعناع، لكن هو مو من النعناع. شفتي انا روحي حطيت النعناع. كمان نفس الفكره عم نصب كلنا من الابريق تبع الشاي الازرق وكله عم يتفاعل عم يعطي هذا اللون. خلينا ندوق هلا هذا الشاي طعمته فعلا قريبه لطعمه الشاي الاخضر، بس لسه عندي نفس الطعم اللي عم حسه انه مو شاي طعمه ثانيه وطيبه. طبعا نحن ما اكتفينا بثلاث انواع شاي بالوان مختلفه، في عنا الشاي الرابع اللي هو ميكس لونين. ممكن تخبرنا شو هو هذا الشاي؟ خليت الشاي طبقتين، طبقة الماي روحها وطبقة الشاي روحها. هاي يبغي لها فن شوي. فعلا مثل السحر، يعني هي لحالها طايفة لون الشاي وتحت الماي. نعم. الحين الشاي هذا نحن سويناه طبقتين، الطبقة اللي تحت هي ماي وشكر، فتخلي طبقة جاهزة للشاي. الشاي اللي فوق شاي ثقيل وايد، فيوم ينصب على الماي والشكر يتم يسوي طبقة فوق، ما ينزل تحت ويا الماي والشكر. هاد طعمة شاي مخمر على اصوله. ممكن تخبرنا شو هذا الشاي؟ لاني شايفه هون حركة قلب وحركات شاي الحب. هاد شو هو؟ هذا نحن خليناه بكوب على قلب الحب، لانه فيه تحسين فيه رومانسية الشاي شوي. هذا شاي جورجي عبارة عن فواكه مجففة، تشيري، وفيه شوية زهر وفيه كركديه. هذا اللون الاحمر الفاقع ما فيه اي ملونات؟ لا، شاي ابد طبيعي بيور، مستورد من جورجيا. طبعا ريحة التشيري ظاهرة كتير بقوة. لندوق الطعمة. عم بشرب عصير مثل العصير التشيري، مميزة هي الطعمة. وسمعت كمان انه عندكم بتعملوا الشاي المغربي على اصوله، فيك تحكي لنا شو الفرق عن الشاي المغربي اللي بنروح بنشربه دائما بكل الاماكن؟ نعم. انا ركزت وايد على ان اسوي الشاي بافضل طريقة عندهم في المغرب، اخذت الطريقه التقليديه اللي هم يسوون فيها الشاي، يعني اللي يطعم الشاي يحس انه هو فعلا في المغرب. اول شيء نحط الشاي بالقياس اللي احنا اعتمدنا عليه، طبعا تعرفون مختبر ولازم كل شيء بقياسه. حاسه حالي بحصه كيمياء. الخطوه الاخيره ان نغسل النعناع ونحطه داخل، يعني جرزه النعناع كلها عم تنزل بداخل الابريق. بالضبط. ونبدا نصبها داخل، شي يكون الشاي جاهز. شاي مغربي على اصوله بطعمة النعناع المنعشة. يسلم ايديك. وشو في اطيب من لقمة الكنافة بالفستق الحلبي مع كاسة الشاي؟ بصراحة ما توقعت انه في انواع مختلفة من الشاي، يعني نحن اللي بنعرفه اغلبه الشاي الاحمر والشاي الاخضر، ماكسيموم الشاي المغربي. يعني ما شاء الله عرفتنا على انواع مختلفة ومتنوعة وكلها انواع صحية. هذا كان هدفي، ان نقدم شيء استثنائي ومختلف في نفس الوقت. ما حبيت اني اكون مشابه للمحلات الثانيه والمشاريع الثانيه. نحن كثير بدنا نتشكرك على هالاستضافه الحلوه، وان شاء الله هيك بينجح مشروعك اكثر واكثر وينتشر اكثر واكثر. شكرا كثير لك. الله يجزاكم خير وشرفتونا في محلكم ومكانكم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب وتتابعونا على السوشيال ميديا، على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك. بنشوفكم بالحلقه الجايه.